بيبدأ الفيلم وبنكون في طيارة وبنشوف شخص بيقوم وبيقتل واحد من الطيارة، وكل الناس لما بتسمع صوت الطلقة بيخافوا، وبنشوف شرطية جوية بتروح ناحية الصوت لكن بيجي شخص وبيقتلها، والطيارة فجأة بتقع والناس بيكونوا مرعوبين جدا من اللي بيحصل، وبنطلع لمكان القيادة وبيكون الطيار اتقتل وشخص من العصابة هو اللي سايق ومش عارف يتحكم في الطيارة، وبنروح على طول لمركز التحكم في الطيارات وبيوصل لهم خبر ان الطيارة اختفت ومش عارفين عنها اي حاجة، وان معاهم 77 دقيقة بس من الوقود، والرئيس هوكنز بيوصل وبيبلغوه باللي حصل، وان في اشخاص مسلحين على الطيارة وبيسألهم عن الضمان، وبيبلغوه ان ممكن يكون باظ ومن غيره الطيار الآلي مش هيعرف يرجع الطيارة بأمان، فعلشان كده مفيش حد منهم هيعرف انه يطير بالطيارة والطيارة هتتحطم، وبيكون المختطفين عددهم 5 ولسه معرفوش يتواصلوا معاهم، لكن بيجيلهم معلومات من المصدر بتاعهم، وهوكنز بيسأل عن المصدر وتوين بتقول له انه شخص شغال معاهم واتزرع في الخلية المتطرفة في اوكرانيا، وهوكنز بيسمع تسجيل وفي شخص بيتكلم عن حد اسمه نزنس وبيعرف ان المخابرات وصل لها التسجيل ده، فبيطلب منهم يعرفوا كل التفاصيل عن المختطفين ويكلموا المصدر علشان يعرف كل حاجة عن اللي بيحصل، وبيتعقبوا كل الموظفين اللي ليهم صلاحية الوصول للطيارة وعايزين مجال رؤية للطيارة وطيارة حربية كمان تكون جاهزة للتعامل بالرمز البرتقالي، وتوين بتروح تسأله هل فعلا هينفذ عملية الرمز البرتقالي وانه ممكن يدي فرصة للراجل بتاعهم اللي على الطيارة، لكن هوكنز بيرفض وبيقول لها ان بعد 10 دقايق الطيارات هيكونوا في الهواء وبعد 20 دقيقة هينهوا الموضوع وفي ناس أبرياء هيموتوا لكن بس علشان ناس أكتر منهم يعيشوا، وبنرجع للطيارة وبنشوف المصدر وبيكون اسمه أليكس وهو واقع على الأرض وحاسس بصداع شديد، وبيمسك السماعة وبيجي يحطها في ودانه لكن ما بيقدرش وبيقوم وبيتحرك الناحية التانية، وهناك بيتخبط في ابن الطيار وهو بيسأله عن والده لكن ما بيعرفش يرد عليه وبيسيبه، لكن قبل ما بيمشي بيشوف الطيار وراه وهو غرقان في دمه وبيروح علشان يساعده وبيخلي ابنه يضغط على رقبته علشان ما ينزفش كتير، وهو بيروح يدور على عدة إسعافات أولية وبيمشي في الطيارة وبيشوف جثث ودم في كل مكان، فبيتسحب وبيروح لمكان القيادة وبيشوف إن في 2 من العصابة بيسوقوا الطيارة، فبيسيبهم وبيرجع وبياخد عدة الإسعاف، وفي شخص اسمه هيتر بيسأله لو يقدر يساعده، فبيقول له يشوف أي ممرضة أو دكتور، فهيتر بيقول له ماشي لكن امشي قبل ما يشوفوك، وبيرجع وهو بيدور على حد يقدر يساعد الطيار المصاب، وفي واحدة بتروح معاه وبيوصلوا للطيار وبيحاولوا يساعدوه، فبتيجي الدكتورة انها تطلع لكن بيقابلها واحد من العصابة اسمه اوركا، لكن أليكس بيتدخل وبيطلع انه يعرف العصابة وبياخد منه مسدس وبيطلب من الدكتورة ان لو الطيار مات تيجي تقول له هو بس، وبيمشي وبيطلع واحد من العصابة وبيتخانق مع اوركا لانه قتل كل المضيفات وبيقول له ما يقتلش حد تاني، لكن اوركا بيطنشه وبيمشي وبيطلب من أليكس انه يراقبه ويرجع يراقب المسافرين، وفجأة بيسمعوا صوت تليفون واوركا بيكتشف مصدر الصوت وبيكون مع سام ابن الطيار وبيهدده انه هيقتل والده وبياخد منه التليفون وبيكسره، والدكتورة كيم بتسمع الصوت وبتكون داخلة تشوف اللي بيحصل، لكن أليكس بياخدها لمكان لوحدهم وبيقولها انه شرطي متخفي، واحد من العصابة بيسمعهم بيتكلموا وبيعرف انه شرطي متخفي علشان كده بيهجم عليه وبيضربوا بعض، لكن أليكس بيقدر يضربه وبيقتله، وكيم بتساعده في انهم يخبوه في الدولاب وبيستخبوا اول ما اوركا بيوصل لكن ما بيلاقيش حاجة وبيمشي، وبنرجع لتوين وما بيكونوش عارفين يوصلوا للمصدر، لكن بتيجي رسالة للتقني وبيكون عنده صديق في المخابرات وكان بيتعقب كل حاجة حوالين نزنس، ولقى خيط على الانترنت المظلم الأوكراني، والنزنس طلع كود لحادث الإبادة الجماعي وبيجيب فيديو لكاميرا مراقبة في مطار قطر وبيشوف الموظفين وهم بيزودوا الطيارة بالوقود، وهوكنز بيجي وبيعرف ان الخادم اتكسر قبل ما الطيارة تطير ب20 دقيقة وبيطلب منها تجهز له معلومات اكتر، وبنرجع للطيارة وبنشوف الكل بيتعب مرة واحدة وبيدخلوا، فأليكس بيجري على مكان القيادة وبيشوف ان عنان تعبان وبينزف وبيكتشف ان ضغط الطيارة عالي جدا وبيعلى اكتر ولو وصل ل 18 فالطيارة هتنفجر، فأليكس بتكون قدامه 5 دقايق بس علشان يحل مشكلة ضغط الطيارة، فبيرجع وبيكون عايز يصحي الطيارة علشان يسأله، لكن كيم بتقوله لو الطيار صحي ممكن يموت لكن برضه لو ما صحيش كلهم هيموتوا، علشان كده بيقول لها لازم تصحيه، فبتطلب منه يجيب كل الأدوية اللي مع الناس وبيجيب لها كل الأدوية اللي قدروا يلموها، فبتمسك الأدرينالين وبتضرب الطيار حقنتين لكن بيكون لسه ما فاقش، فأليكس بيقول لها تحقنه تاني وما بيهتمش إذا كان هيموت ولا لأ، وبنعرف إن الضغط عدى ال17 وخلاص مش فاضل كتير والطيارة تنفجر، وكيم بتكون ماسكة حقنة الأدرينالين وخايفة ومش عايزة تضربها للطيار، وأليكس بيزعق لها علشان تحقنه، لكن قبل ما تحقنه بنشوف الطيار فاق وبيقولها إنه أكيد الصمام على الوضع اليدوي
ولازم يغيروه للآلي، لكن بيغمى عليه تاني من غير ما يقول على مكان الصمام. فساعتها أليكس بيزعق لكيم علشان تحقنه بالأدرينالين، وفعلا بتحقنه بالأدرينالين وبيصحى وبيقول على مكان الصمام، وبيترجاهم ينقذوا ابنه. وبنشوف إن الضغط وصل 17.9 وخلاص قرب يدخل على 18، وكل الناس ما بتقدرش تتحمل الضغط. وأليكس بيوصل عند المكان لكن بتكون فيه سخونية جامدة جدا، لكن في الآخر بينجح والضغط بيبدأ ينزل بالتدريج، وبيرجع ناحية الطيار وبيلاقيه مات. وساعتها بيتصدم وبيزعل وبيمشي من المكان، وبيروح يقعد لوحده وبيكون متعصب وبيكسر المراية. فبتجيله كيم تطمن عليه وبتمسك ايده المتعورة وبتقوله انها سابت كل حاجة لانها كانت بتتخانق مع جوزها وكانت في حالة وحشة، علشان كده في يوم ادت لمريض ادوية غلط من غير ما تفحص حالته، وهو نفس اليوم اللي سابت فيه جوزها وشغلها. وأليكس بيقولها ان ابنه كان عنده 7 سنين لما مات، وكيم بتقوله انهم لازم يسيطروا على الطيارة. فأليكس بيطلع المسدس اللي معاه وبيكون شكله لعبة، لكن المسدس بيكون معمول بطابعة ثلاثية الأبعاد، وبيكون نفس المسدس الحقيقي وفيه رصاصتين، وبيعلمها ازاي تستخدمه. وبنروح للمسافرين وبيكون في ناس بيخططوا انهم يهجموا على العصابة. وبنرجع لتوين وهي بتكلم ريمي وبتكون خايفة جدا لأن الطيارات الحربية قربت توصل للطيارة. وساعتها بيقدر انه يتواصل بأليكس وبيبلغهم ان الطيار مات ومفيش حد يقدر انه يسوق الطيارة، وبيسألهم عن الخطة. فهوكنز بيسألهم هل في حاجة يقدروا يعملوها، لكن مفيش حد بيقول حاجة. فبيعرف ان الطيارات فاضل لهم 10 دقايق ويوصلوا لهم، وبيقول انهم هيوقعوا الطيارة لان ما عندهمش حل تاني. وبيضحكوا على أليكس وبيبلغوه انه ما يعملش حاجة وانهم هيسيطروا على الطيارة في خلال 10 دقايق. لكن أليكس ما بيكونش مطمن وبيكون قلقان من حاجة. وبنروح لمكان القيادة وبيحاولوا انهم يسيطروا على الطيارة، لكن بتكون في مشكلة. وعنان بيحس ان أليكس في حاجة متغيرة، علشان كده بيتصل بأوركا وبيبلغه وبيخليه يدور على جوران. والطيارات الحربية خلاص بتكون وصلت للطيارة. وبنرجع لتوين وريمي بيقول لها انه ممكن يبعت رسالة لأليكس ويحذره من غير ما حد يعرف انهم عملوا كده، وده عن طريق انه يخترق الشبكة ويبعت له رسالة بشفرة موريس، لكن ممكن يوقعهم في مشكلة كبيرة. لكن توين ما بتهتمش وبتأمره ينفذها. والرسالة فعلا بتوصل لأليكس وبيمشي ورا تعليماتهم وبينزل للدور اللي تحت علشان يمنع الصاروخ انه يضرب الطيارة. والصاروخ بيتضرب، لكن أليكس بيقدر انه يميل الطيارة ناحية اليمين وبيبعدها عن الصاروخ. وساعتها عنان بينزل تحت وبيشغل جهاز تشويش على الترددات. وساعتها هوكنز بيحاول يمنع الطيارة انها تضرب، لكن ما بتقدرش والصاروخ بيتضرب. وبنشوف ان في طيارة ركاب تانية في نفس المجال، والصاروخ بيكون خلاص هيضرب الطيارة لكن بيعدل مساره وبيضرب الطيارة التانية وبيوقعها. وساعتها حطام الطيارة المولع بقى بيطير في السماء وبيخبط في الطيارة وبيفجر الطيارتين الحربيتين، وبتكون فاضل طيارة حربية واحدة وبيأمروها تكمل المهمة وتضرب الصاروخ ناحية الطيارة، لأنهم عايزين يعملوا المستحيل علشان يفجروها، لأن فيها صاروخ وزنه 200 طن وهيقتل مدنيين كتير لو انفجر على الأرض ولازم يتصرفوا. وبيرجعوا لكاميرات المراقبة وبيلاحظوا إن المهندس ساب حاجة على الطيارة وساب أكتر من مفتاح، وده اللي بيقلق هوكنز لأن أيام الحرب الباردة الروس كان معاهم صواريخ نووية متطورة، ولما الجدار سقط نصها اختفى والقنبلة النووية اتهربت من ليتوانيا ومعاها المفاتيح من سنين، وهم كانوا بيحاولوا يتعقبوهم من ساعتها. وبيجي اتصال لريمي وبيبلغهم ان في أداة نووية اتحطت على الطيارة، وهوكنز بيلغي تنفيذ العملية وبيكلم وزير الدفاع وبيقول له انهم لازم يروحوا لديفكون 2. وريمي بيجيب صورة للصاروخ وبيكون اسمه يوم القيامة، وانهم مش هيقدروا يدمروه في السماء لان القنبلة النووية هتنفجر وهيبيد الساحل الشرقي ويرجعهم للعصر الجليدي. وبيجي لهوكنز معلومة ان المنشأة اللي هو فيها دي بتبعت إشارة للطيارة، وعلشان كده الصاروخ ما جاش فيها. وبعدها بيروح يهزق توين على اللي عملته، وتوين بتقوله ان لسه في فرصة قدامهم وممكن يوقفوا القنبلة النووية. فهوكنز بيقول لها انت مش هتعرفي تاخدي قرارات. وبنعرف انه قبل كده الحكومة بلغته انه ما ياخدش اي اجراء ضد خلية معينة، والخلية دي خطفت بنته وقتلوها في بث مباشر قدامه. وبعدها بينزل وبيأمرهم يدوروا على خطة علشان يساعدوا الراجل بتاعهم اللي على الطيارة. وبنشوف ريمي بيمشي وبيتصل بحد. بعدها هوكنز وتوين بيروحوا وراه الحمام وبيكونوا عرفوا طريقة علشان يشغلوا الضمان اللي على الطيارة، وهو عن طريق انهم يركبوه تاني لأن صندوق الدعم لسه موجود على الخادم الرئيسي، وبما ان الضمان مفصول فممكن يقدروا انهم يركبوها عن بعد. والطيارات الحربية هتكون حلقة وصل في انهم يوصلوا الحزمة للطيارة، وساعتها يقدروا انهم يبنوا ضمان جديد. وبيسأل ريمي اذا كان يقدر يعمل كده فعلا، وريمي بيوافق. بعدها بنرجع لعنان وبنشوفه بيفعل القنبلة النووية، وماركو بيكون متفاجئ من اللي بيحصل
لكن عنان بيقول له إن لو قنبلة نووية روسية وقعت على مدينة أمريكية فده هيسبب حرب عالمية جديدة بين الدول العظمى، وبكده هيقدروا إنهم يقضوا على القوى العظمى. وبنشوف إن كل الناس في الطيارة مصابين من اللي حصل، وأليكس بيدور على أوركا وبيوصل لمكان الراجل اللي قتله وبيلاقي جثته طالعة، وبيطلع بره وبيهجم عليه واحد من المسافرين، فأليكس بيقدر إنه يسيطر عليه، لكن بيلاقي أوركا وعنان واقفين بيراقبوه، فعلشان كده قتل الراجل. وكيم كانت بتبص عليه، وبعدها بيروح يطلب من كيم إنها تجهز الناس لأنه عايز يدخل لمكان القيادة. وبنرجع لهوكنز وبيكونوا قدروا يحددوا هوية العصابة ما عدا واحد، وأول ما بيشوف اسمه بيعرف إنهم جايين له هنا، وتوين بتروح وراه مستغربة ليه سولوريس هيجي علشان يقتله، وهوكنز بيقولها إن هو اللي اخترعه لأن بعد ما بنته ماتت هو كان عايز يأذي أكبر عدد منهم ومهتمش بأي حاجة تانية، وبيقولها إن المسؤول عن موت كاترينا وهي زوجة سولوريس كان اسمه عباس، وهناك استعمل البشر كدروع بشرية، وواحد من الولاد كان ابن سولوريس، فبعدها بقى بيصيب الجماعات دول وبيستخدمهم لهدفه الخاص، وهو دلوقتي على الطيارة وجايله. وبنرجع للطيارة وبنشوف الناس كلها بدأت تتفق مع بعض علشان يهجموا على العصابة، وكلهم هجموا على لايكا وبيضربوا فيها، وأوركا بعد ما بيفوق بيخرج علشان يلحقها، لكن بيهجموا عليه وبيضربوه وبيقع في الأرض، وماركو بيكون خارج لكن أليكس بيقابله وبيقتله، فبيجيله هيتر وبيقولوا إنهم معاه، لكن عنان بيضربه بالنار وبيموت، وساعتها أليكس بيدخل وبيتخانق مع عنان وبيضربوا في بعض لغاية ما أليكس بيقدر إنه يهزمه وبيوقعه، وبعدها بيمسك سلك التليفون وبيخنقه بيه وبيقتله، وكيم بتقرب منه علشان تواسيه لكنه بيقول لها لازم ترجع لأن في ناس محتاجين المساعدة. وساعتها هوكنز بيتواصل مع أليكس وبيبلغه بالحاجات اللي لازم يعملها، وأليكس بيروح لمكان القيادة وبيكون هيطير ل10 أميال، لكن بيتفاجئ إن مفيش وقود كفاية، لكن هوكنز بيشجعه إنهم هيقدروا ينجحوا، وفعلا بينقلوا له الحزمة. بعدها أليكس بيفتح القواطع وساعتها الطيارة بتفقد الطاقة وبتقع، وكل المسافرين بيكونوا مرعوبين، والطيارة بتقع بسرعة كبيرة جدا وبتكون خلاص قربت توصل للأرض، لكن قبل ما توصل الطاقة بترجع وأليكس بيستعيد تحكمه فيها وبينجح إنه يخليها تطير من تاني، وبعدها بيطلبوا منه إنه يحط الرموز علشان يعرفوا يسيطروا على النظام، لكن أليكس بيطنشهم. وبنرجع لكيم اللي بتروح علشان تساعد ماركو وبتقول إن كل المجموعة ماتت ما عدا وكيل الشرطة الدولية، وساعتها بنعرف إن ماركو هو وكيل الشرطة الدولية مش أليكس، وبيطلب منها تشوف دراعه وبيكون مكتوب عليه الرقم السري علشان تقدر تدخل مكان القيادة، وبيقولها لازم توقفه لأن الطيارة عليها قنبلة نووية وهو عايز يفجرها، وبعدها بيموت. وكيم بتكون خايفة جدا، لكن بعدها بتاخد المسدس بتاعه وبتقرر إنها تروح، وأليكس بيقفل مكان القيادة وبيرجع يقعد مكانه تاني، وبيبلغ هوكنز إن العميل بتاعهم ما كانش موجود. وساعتها بنرجع للحظة لما سيطروا على الطيارة وبنشوف إن ماركو هو الشرطي المتخفي وهو اللي بلغ عن الاختطاف، لكن وهو بيجري السماعة وقعت منه وفضل يدور عليها، ولما أليكس صحي شاف السماعة وأخدها واستغلهم علشان ينفذ خطته، وهي إنه يوصل لهوكنز وبيطلع السلسلة بتاعت ابنه وبيفتكر الذكريات اللي كانت مع ابنه وعيلته وقد إيه هم كانوا مبسوطين، لكن بعدها البيت بينفجر وابنه بيموت، وبيشيل ابنه في حضنه وبيشوف هوكنز وهو معدي من قدامه، ومن ساعتها وهو بيجهز للانتقام، لكن ساعتها بتدخل عليه كيم وبتضربه على دماغه وبتقول له انه كذب عليها وليه قتل المجموعة بتاعته، وهو بيطلع وراها وبيقول لها ان ما كانش عنده اختيار لانه لما لقى السماعة عارف ان واحد منهم هو عميل متخفي لكنه ما كانش يعرف هو مين، علشان كده كان لازم يقتلهم كلهم، وانه بيعمل كده علشان يحقق العدالة، وبيجي يهجم عليها علشان ياخد المسدس، لكن كيم بتضربه بالنار وبيقع على الأرض. وساعتها بنشوف سام ابن الطيار بيخرج من الباب اللي كانت كيم مخبية فيه وبياخد أنبوبة إطفاء وبيتسحب ناحية أليكس وبيضربه على دماغه، وبيدخلوا لمكان القيادة وكيم بتتواصل بهوكنز وبتحط الرمز، وبعدها بيستلموا هم قيادة الطيارة وبيقولوا إن الطيارة هتنزل بعد 10 دقايق، وكيم بتكون عايزة تتواصل معاهم لأن مفيش وقود كفاية، لكن الاتصال بيتقطع. وساعتها بنشوف أليكس بيقوم وبيدخل وبيقول إنها مش هتنجح في الهبوط لكن في مكان تاني ولازم تتحكم يدوي في الطيارة علشان تنجح، وكيم ما بتكونش مصدقاه وبتقول إنه كان بيحاول يوقع الطيارة من شوية فإزاي هو دلوقتي بيحاول ينقذهم، فأليكس بيبص لسام وبيقول لها أيوة، وساعتها بتقوم سام وبيقعد مكانه أليكس وبتدي المسدس لسام وبتقوله لو حاول يعمل أي حاجة اقتله فورا، فبعدها أليكس بيلغي التحكم الآلي في الطيارة وبيوجه كيم علشان تقدر تسوق الطيارة، وبتجيب الطيارة للشمال بسرعة كبيرة جدا وبعدها بتعدلها تاني، وهوكنز بيطلب من الطيارة الحربية إنها ترجع، وكمان بيعرف إنهم هينزلوا في مكان قريب منهم،
فبيطلب منهم يبلغوا الشرطة والمطافي والإسعاف علشان يروحوا هناك. ولما الطيارة بتنزل الحكومة بتتدخل بسرعة وتأمن القنبلة النووية، وبنرجع لأليكس اللي بيدي الكيم تعليمات علشان تقدر تنزل الطيارة من غير ما تتحطم. وبيطلب من سام إن أول ما ينزلوا ورا السور يفصل المحرك فورا ويقطع الوقود، وبيشاور له على الزراير لأن ما ينفعش المحرك يكون شغال في حالة لو حصلت حاجة وحشة. والطيارة بتعدي لكن سام ما بيقدرش إنه يفصل الزراير لأنها بتكون بعيدة، وبيخاف وبيوطي على الأرض. لكن كيم بتنجح وبتنزل الطيارة سليمة، والكل بيفرح إن الطيارة نزلت سليمة من غير ما يحصل لها حاجة. وكيم بتكون فرحانة جدا وبتيجي تبص لأليكس لكن بتلاقيه مات. وأليكس بيموت وهو ماسك السلسلة بتاعة ابنه وبيبتسم. وكيم بتاخد سام وبتطلع بره وبتفتح باب الطيارة، وبنروح لتوان وبتكون قاعدة بتفكر، وبيدخل عليها هوكنز وبيبارك لها على منصبها الجديد كمديرة العمليات الجديدة. وهنا بينتهي الفيلم ونتقابل في تلخيصة جديدة، وشكرا للمشاهدة.